اول ما تسمعوا كلمه جي تي وش يجي ببالكم؟ في جي تي في عالم التقنية من ريلمي، وفي كمان جي تي موجود من هواوي. وش الفرق بين الجي تيين هذول؟ خلونا نتعرف على مجموعة أجهزة جديدة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، مجموعة من الأجهزة كلها جي تي. ريلمي أصدرت جهاز جي تي خاص فيها، يعتبر إصدار فخم وفاخر من عندهم، ويدعم شبكة الجيل الخامس. يجيب تصميم جميل ورايق ومغطى بطبقة من الجلد الفاخر من الخلف، وعلى قولتهم فيجن ليذر، يعني الجلد ما هو من الحيوانات، المفروض انه يكون جلد يحاكي جلد الحيوانات. يوم نيجي على مستطيل الكاميرا، فهو يحمل 3 كاميرات مع فلاش LED. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة مع كاميرا أمامية بشكل ثقب في الشاشة. الجهاز بسماكة 9.1 ملم، ووزنه بحدود 190 جرام، يعتبر وزن مقبول. معالجه هو الكوالكوم سناب دراجون 3 ثمانيات 5G ب8 أنوية بدقة تصنيع 5 نانومترز. برضو في معالج رسومي اللي هو الادرينو 660. بس خلني اروح الاختبار. في اختبار الجيك بنش 5 عطى 1004 نقاط في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 3142 نقطة. والأداء هذا على جهاز تقريبا بحدود 2000 ريال شيء جدا كويس، وبتجيكم التفاصيل. في تجربة لعبة الببجي اشتغلت على أعلى إعدادات موجودة على طول، والأداء كان سلس وجيد. ما واجهنا أي تقطيع أو انخفاض في معدل الإطارات، يعني هي سرعة الصورة وانعاشها. جدير بالذكر أن الجهاز يحمل نظام تبريد باستخدام الستينلس ستيل. تعرف يوم تمسكون سكينة ولا ملعقة تلمع كذا مكتوب عليها ستينلس ستيل؟ الستينلس ستيل له خصائص وكونه مادة مرة كويسة من ناحية الحرارة وأيضا العزل، فهنا مستخدمينها بالجوال. بطارية الجهاز 4500 ملي أمبير، وتدعم تقنية اسمها سوبر دارت تشارج بقوة 65 واط. أجهزة قاعدة تجي ب 20 واط ويقولوا لك أوه شيء مرة قوي، هنا وصلوا ل 65 واط على الجي تي. وعلى حسب كلام ريلمي المفروض يشحن من 0 إلى 100% خلال 35 دقيقة. والتجارب على أرض الواقع دائما تختلف، ولكن تكون متقاربة لكلام الشركات. أروح للشاشة اللي هي 6.43 إنش بدقة الفول اتش دي بلس، أبعاد 2400 في 1080 مع كثافة 409 بكسل في الإنش الواحد من نوع السوبر أموليد. وتيجي أيضا بمعدل تحديث 120 هرتز ومعدل لمس 360 هرتز. عاد أوضحت الحين ليش جي تي. جي تي لأنه معدل اللمس مرة سريع، نتكلم على الشكل، نتكلم على البراند، فقاعدين يضبطوا نفسهم ريلمي بفئة مرة ممتازة. الكاميرات كالآتي، نتكلم على أساسية عريضة بدقة 64 ميجا بكسل، هذه حقة سوني، هي IMX 682. عندكم كاميرا ثانية عريضة جدا تجي بدقة 8 ميجا بكسل بس، والكاميرا الثالثة لتصوير الماكرو، تصوير المقرب، تجي بدقة 2 ميجا بكسل. ومن ناحية الكاميرا الأمامية فهي عريضة وتجي بدقة 16 ميجا بكسل. أهم شيء في الكاميرات تجربة الكاميرا نفسها، فالأداء كان جيد في العدسة الأساسية، وفعلا قدمت صور جيدة مع تفاصيل رايقة. ال HDR برضو كان جيد، وألوان الصور مائلة للبرودة بشكل أساسي. في الزاوية العريضة جدا التفاصيل اللي تقدمها كانت شوي أقل جودة، ولكن لسه تعتبر جيدة. عدسة الماكرو ما كانت مرة رايقة، ولكن تطلع بنتائج حلوة فيها مع التجارب الكثيرة واستغلوا الإضاءة. لما نتكلم على الصورة الشخصية، البورتري اللي فيها عزل، كان أداء جميل، وفعلا قدم الجهاز صور رايقة، ولو أنه يوجد تجميل خفيف، بس تعودنا من الشركات اللي تيجي ريلمي أن يكون فيها تجميل على الصور. والكاميرا الأمامية في الجي تي جاي في الزاوية، وأيضا تعطيكم الجودة اللي أنتم شايفينها الحين. فمع الكاميرا ما تعودوا طالعوا الشاشة. وأيضا موجود مجموعة أنماط برضو للتصوير بالكاميرا الأمامية، فأنتم تصيروا تختاروا النمط المناسب لكم. أنا حاط الإضاءة هنا شباك بشكل قوي، لاحظوا، فمعطي الإضاءة تناسب. بس بالفيديو نتكلم دعم من الكاميرا الخلفية إلى ال 4K و60 إطار في الثانية، يقدم جودة كويسة، تفاصيل جميلة. أيضا يدعم نمط اسمه ألترا ستدي، ثبات الفائق، بس هذا بيشتغل فقط على ال 1080. وللتوضيح، عامة المستخدمين ال 1080 ممتازة لهم. 4K هذه حالات نادرة اللي ناس بالفعل يحتاجوها، والثبات مع خاصية الألترا ستدي يعتبر شيء جيد. ذاكرة العشوائية للجهاز تجي يا نسختين، يا 8 جيجا أو 12 جيجا، بس كل الذواكر من نوع ال LPDDR5. السعة التخزينية برضو عندكم خيارين، إذا أخذتوا 8 جيجا ذاكرة بيجيكم سعة تخزينية 128 جيجا، وإذا أخذتوا النسخة الأكبر بيجيكم 256 جيجا، كلهم من نوع ال UFS 3.1. الجوال يدعم تشغيل شريحتين فقط، وللأسف ما يدعم كرت المايكرو SD.
النظام التشغيلي اندرويد 11 مع واجهة الريلمي يو اي 2.0 تعتبر محسنة وجيدة اكثر من قبل ونوعا ما قريبة للاندرويد الخام. الجوال يدعم البلوتوث 5.2 والواي فاي بالتردد الثنائي، وايضا يدعم الواي فاي 6. بس لازم اوضح، اذا الراوتر الاساسي اللي يجي منه النت ما فيه واي فاي 6 ما حتستفيدوا من الخاصيه بشكل كامل. وترى في فيديو تفصيلي يشرح لكم كل شيء عن الواي فاي 6، انواع الراوترات وكل شيء موجود في القناه. صدقوا خلنا احط لكم رابط في الوصف وبذكركم اخر الفيديو، لا تضغطوا عليه. برضو الجهاز يدعم تقنيه ال 5G من ناحيه سرعه الشبكه حقت الجوال. اذا ما عندكم في دولتكم 5G اشوف انه وفروا فلوس شوي وشوفوا شيء اخر من الأجهزة. الجهاز يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في الشاشة، وبعد التجربة عطى استجابة ممتازة وسريعة. برضو يدعم فتح القفل باستخدام الوجه بس صورة، وما في حساسات نقدر نقول متقدمة لأنه هي صورة ما هي 3D، فهنا أبدا ما ننصح بهذه الخاصية للأمان. الصندوق ومحتوياته: غلاف شفاف، كيبل شحن تايب سي من الطرفين، شاحن سريع بقوة 65 واط. وقد تختلف الأمور من منطقة إلى أخرى وكل منطقة بتجي لها الشواحن الخاصة فيها. الجهاز سعره تقريبا بس 2000 ريال، وأمامكم السعر بالعملات الأخرى. أجي للإيجابيات، أكيد الشاشة من أهمها، وبراند الجي تي مع شاشة 120 هرتز. برضو بطارية تنشحن بقوة 65 واط وبسرعة عالية بتقنية الشحن حقت ريلمي، شيء كويس. واكيد دعم المعالج لا سعة تخزينيه اللي هي من نوع اليو اف اس 3.1 اللي بتفرق مع اللاعبين بشكل كبير. بس في اشياء تمنيتها تكون افضل. اكيد مع كل جوال هالامر موجود. تمنيت يكون الجهاز فيه مايكرو اس دي ودعم لها التقنيه. برضو تقنيه التبريد كويسه، ولكن شوي تحسوا انه في ارتفاع حراره. ايضا الجهاز ما يدعم الشحن اللاسلكي، وعلى فكره قاعد اشوف اجهزه كثيره تطلع ما تدعم شحن لاسلكي. هل هذا بالفعل يأكد لنا أن الشحن اللاسلكي مو مهم؟ وكان هذا جهاز الجي تي، وفي نسخة ثانية جت بنفس الوقت تقريبا. اتكلم على الريلمي 8 5G، هذا أخ أصغر بعتبره لجهاز الجي تي. من الخلف مصنوع من مواد بلاستيكية مع حواف من الألمنيوم، معالجه ميديا تك وما هو بسناب دراجون. في اختبار جيك بنش 5 الجهاز عطى تقريبا نصف الأداء، نتكلم على 534 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 1706 نقاط. تجربة لعبة ببجي اشتغلت على اعدادات عاليه، والتجربه بصراحه كانت كويسه مع كل الخصائص اللي تحتاجها في ببجي، ولكن بدون تفعيل خاصيه الاستيار. البطاريه هنا كبيره 5000 ملي امبير، وتدعم تقنيه الكويك تشارج بقوه 18 واط. ما عندكم ميزه الشحن القوي حقت الجي تي، بس مع الوقت تقدر تشحنوه بشكل كويس. و5000 ملي امبير. الشاشه هنا 6.5 انش فول اتش دي بلس، وكثافه البكسلات 405 بكسل في الانش الواحد، بس هي من نوع الاي بي اس ال سي دي. معدل التحديث مو 120، 90 هرتز، يظل احسن من ال 60 هرتز اللي منتشره. الكاميرات كالاتي: الكاميرا الاساسيه اللي مسمينها نايت سكيب، الى الكاميرا حقت الماكرو، وايضا عندكم كاميرا عمق بالتاكيد على الجهاز، وفي اكيد كاميرا اماميه هي 16 ميجا بكسل. والتجارب كانت جيدة من ناحية الكاميرات، وما بعطيكم تفاصيل، ولكن في أداء أفضل في بعض الأجهزة الأخرى. ذاكرة عشوائية وسعة تخزينية أمامكم على الشاشة، والبصمة موجودة على نفس سر التشغيل. وأتكلم على سعر نصف سعر الجي تي تقريبا، والتفاصيل في وصف الحلقة. الإيجابيات أكيد بطارية 5000 ملي أمبير، ولكن من ناحية الأداء يعتبر جيد على 900 ريال. أما الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، لا تتوقعوا كثير من ناحية الكاميرا، فالكاميرا أداها يعني كويس. وبرضه عندكم الشاحن اللي بقوة 18 واط اللي تمنيت يكون أقوى وأحسن. خليني أجي الجي تي ثانية اللي هي الهواوي ميت فيو جي تي، والحين بتكلم لكم على الشاشة، بس ترى لسه في تفاصيل أكثر عنها، فأي سؤال في بالكم عطوني إياه. وهواوي دخلت نعم مجال الشاشات، ولا وفي شاشات احترافية. هذه الشاشة تعتبر مونيتور وأيضا موجهة للاعبين، شاشة منحنية بدقة 3K ومعدل تحديث 165 هرتز. الشاشة نفسها تحمل ميكروفونات مزدوجة ذكية، وأيضا في تقنيات رايقة للألوان وغيرها من الأشياء بتجيكم. الجي تي اللي معنا هذه تجي بمقاس 34 بوصة، تجي مع القاعدة نفس الساوند بار، يعني مدمج فيها نفس الصوت. طريقة تركيبها فعلا كانت رايقة وسهلة جدا. ظهر الشاشة ركبنا فيها القاعدة على طول مثل ما هي بدون أي براغي أو أي شيء. برضو الشاشة تتحرك للأعلى وللأسفل وتميل برضو للأعلى وللأسفل، بس للأسف ما يمديكم تعدلوا الزوايا يمين يسار أو تسوي لها روتيشن،
ومتوقع. الحين اللوحة المستخدمة في الشاشة من نوع VA حجمها 34 بوصة مع انحناء قدره 1500 ار، وابعاد الشاشة 21 على 9. دقتها بمعيار WQHD 1440 في 3440 مع معدل تحديث 165 هرتز. الشاشة يجي فيها منفذين HDMI 2.0 ومنفذ ديسبلاي بورت اللي هو DP عشان كمان شاشة أو جهاز ثالث، ومنفذين تايب سي، الأول للطاقة والثاني يمكن استخدامه عدة استخدامات منها نقل البيانات، تشغيل الفيديوهات أو حتى للشحن. برضه في منفذ سماعة 3.5 وهالمنفذ تستخدمه برضه للميكروفون اللي مدمج بالسماعات. الشاشة تمتلك سطوع يصل ل 350 نتس، تدعم ال HDR 10 مع معدل تباين يصل ل 4000 على 1، وبرضه تحمل 1.07 مليار لون، تدعم التدرج اللوني الواسع DCI-P3 بنسبة 90%. الشاشة تمتلك زر في المنتصف يمكنكم من ضبط الإعدادات وتخصيص الإضاءة. الساوند بار الموجود ستيريو بقوة 5 واط، يستخدم خوارزمية الصوت الذكية لتوفير صوت ستيريو عالي الجودة. تقدرون أيضا تتحكموا بمستوى الصوت عن طريق السحب على نفس الساوند بار، وهذه حركة رايقة. الميكروفونات الموجودة في الشاشة تدعم تقنية إلغاء صدى الصوت، وبرضه تسوي إلغاء ضوضاء في الخلفية. وعلى كلام هواوي فهي تلتقط الصوت من مسافة 4 متر، ما أظن شيء عملي مرة تكون بعيدة الشاشة 4 متر. يوم نجي للتجربة، فالشاشة هذه لو شبكتوا عليها بلاي ستيشن 5 أو إكس بوكس سيريس إكس حيكون عندكم أطراف سوداء من الطرفين نفسها بسبة الأبعاد اللي هي 21 على 9. ما ننسى أن الشاشة 3K فما يعطيكم دقة 4K، ولكن بيعطيكم دقة ممتازة للجلسة القريبة على الشاشة. ويمديكم تختاروا وضعية الفول سكرين، الوضعية حتملا لكم السواد اللي موجود في الشاشة، ويمكن يكون في ستريتشنج يعني تقول مغط على نفس الصورة عشان تطلع لكم بدون السواد. للأمانة التجربة مع وضع الفول سكرين ما كان الموضوع جدا قابل للملاحظة، ما لاحظنا تغييرات، يعني كان مقبول في حال ما راح تدققون جدا على نفس الجودة. مستخدمين الاكس بوكس والبلاي ستيشن 5 مع الشاشة بيستانسوا، وعندكم أيضا المنفذ حق ال HDMI اللي هو 2.0 مو 2.1. 2.1 هذا يجي مع التردد الأعلى وال4K مو موجود في الشاشة، ما تحتاج 2.1. كمان عدم وجود منفذ 2.1 ال HDMI يعني انكم ما حتحصلوا على كامل امكانيات جهاز البلاي ستيشن والاكس بوكس، بس يظل كمستخدم عادي اشوف انه هذه احد الخيارات الكويسة لتعدد الاجهزة على شاشة واحدة. ولو دققت اكثر مع تجربة الاكس بوكس، جربنا فورزا هورايزن، الاداء كان جيد مع 60 اطار، السلاسة كانت جيدة وما كان في اي تقطيع. الالوان تقدرون نقول انها HDR، ما كان الشيء القوي، يعني كانت جيده من ناحيه الاداء. ترى حتى جربنا جيرز 5 الHDR لكم عليه، ولكن التجربه كانت جيده. بالنسبه للبلاي ستيشن 5 اكيد ما حننساه اختبره. نتكلم على كول اوف ديوتي، كان الاداء رايق وما حسينا ابدا بالستريتش اللي صار اللي هو التمديد والتمغيط اللي صار في حجم الصوره، انما بالعكس الدقه كانت جيده وما تاثرت، الفريمات كانت سلسه وما كان في اي تعليق من ناحيه الصوره. نفس الشيء مع لعبه ساك بوي، كانت تجربه اللعبه ممتعه مع الشاشه العريضه وكانت الفريمات ايضا جيده. الالوان ما كانت مره عميقه، ولكن كان شيء مقبول على شاشه من هذا الحجم. بالنسبه لتجربه الكمبيوتر البي سي، جربنا لعبه فورتنايت واعطتنا اداء كويس مع 100 فريم، والالوان كانت جيده مع HDR مقبول، وفعلا تجربه اللعب مع هذه الابعاد ممتعه. يوم اجي للسعر، فسعر $558 وهذا السعر المتوقع، فهالشاشه رايقه والجوال بالجي تي ايضا رايق. مسألة التعاونات لإعطاء شاشات بأداء قوي يفيد اللاعبين وجاية بسلسلة جي تي من هواوي وأيضا من ريلمي شيء مرة ممتاز. هم قاعدين يتنافسوا لإعطاء الأفضل لكم. شفت إنه وجود شاشة من هواوي أمر مرة حلو، وأيضا وجود سلسلة الجي تي من ريلمي برضو شيء رايق. وعلى فكرة ترى في شاحن وصلني اللي هو الريلمي 50 واط ميني سوبر دارت تشارجر. هذا الشاحن سريع بقوة 50 واط، صغير ونحيف شكل كذا رايق، 90 جرام وزنه بس. وقاعدة ريلمي تفكر او يمكن تدخل مجال انهم يبيعوا الشواحن برا، فتقنية حقتهم السوبر دارت فوق تشارج، بس الفكرة يمكن ما يصير الشاحن يجي بالعلبة بعدين، عاد ما ندري. وايضا ما ننسى ان هذا الشاحن يدعم تقنيات البي دي حقت كوالكوم كويك تشارج. وترى هذا الشاحن شحن لنا الجي تي بتقريبا 39 دقيقة، ويظل شاحن الجي تي اقوى من هذا الشاحن. من الاجهزة اللي انا ذكرتها في الفيديو، وش الشيء الاقرب لكم؟ اعطوني في نفس الوصف حق الحلقة. ونهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد احد.